يا ربنا احفظ لنا جلالة السلطان، يا ربنا احفظ لنا جلالة السلطان. بالقلب نهتف للوطن والله مو بلسان. سلام. والله والله لو بحر المنايا تلطم مواجه بنعق فيها ارواحنا فدوها عشان عمان. سلام. يا موطن العزة وحن حراسك وسورك وحد الحسام اللي تخرب حده الشجعان. يا عماننا يا عماننا فضلك على هالراس ونحبك محبة تصعب توفي حقها القيفان. وانتي على ثغر القصايد من حفظناها غنية إحساس تدغدغ رقة الأوزان. وانتي على ثغر القصايد من حفظناها غنية إحساس تدغدغ رقة الأوزان. ما نفتخر بك من فراغ ولو تفاخرنا من حقنا نفخر مدامك درة الأوطان. قابوس قابوس باعث هالفخر ومجدد أفراحك اللي فنى عمره عشان الأرض والإنسان، اللي فنى عمره عشان نعيش في راحة، اللي فنى عمره جعل عمره مديد زمان. يا سيدي يا سيدي لو هالوطن صافح ضياء وجهك يشرق نهار العيد وتتكحل بك الأعيان. مولاي مولاي وإحنا في يمينك سيفك الحاسم، في السلم سلم وفي الوغى بارود ونيران. متعلمين متربيين بنهجك، متربيين بحكمتك وأسلوبك ونهجك، متربيين بحكمتك وأسلوبك ونهجك، ومتسلحين بهمتك وبسنة وقرآن. مان يلا ضاعت القصر. متربيين بحكمتك وأسلوبك ونهجك، ومتسلحين بحكمتك وبسنة وقرآن. ما نعترف بالطائفية ولا ندانيها، أباضة وسنة وشيعة وكلنا أخوان. ومحبتك ومحبتك يا سيدي واجب على شعبك، والسمع والود والسمع لك والإخلاص والتقدير والعرفان. ومن قبل لا نهتف، ومن قبل لا نهتف ورب قلوبنا تهتف. يا ربنا احفظ لنا جلالة السلطان. يا سلام. صح لسانك. صح الله. يا سلام. هذا يعني